الايامات هذوما الكل كي تخرج للشارع ما تسمع كان مدرسه، بنتي، ولدي، بنتي تبكي في الروضه، ولدي يبكي في الكتاب، هذيك ال lunch box، هذيك الطبليه، هذيك المدرسه. هذا الحديث اللي متداول بيناتنا احنا كاولياء، وبالطبيعه خاصة هيك اللي صغيراتهم يقعدوا يبكيوا que ce soit في الروضة ولا في المدرسه، يروحوا قلبهم ما نحكي لكش، كان تخدم ولا تروح للدار يقعد مخها مجوجم كان في بنيتها. وبالطبيعه نرجع توا لموضوعنا، واهم موضوع اللي هو ال lunch box اللي محيرني ومحير الامهات الكل. ولذا قلت علاش لا، خلينا نود حبيباتي ومتابعيني ومشاهديني بوصفه سهلة وهكاك تطمن على صغيرك اللي هو ياكل حاجة من يدياتك نظيفة عفيفة وبنينه. اي الحاسيل وما نزيدش نطول عليكم، هونيك عملت لك كعيب عظم على قريصه ملح على sachet سكر vanille على كويس سكر، وخلطناهم من اليمين ومن اليسار حتى لين كيما شفتوا في الفيديو اللون متاع الخليط اتبدل. وزدنا هونيك كويس زيت بالتدريج مع التخليط المستمر، وزدنا هونيك عملنا زوز ساشيات كاكاو هذيك المر، وزدنا هونيك خلطناهم حتى لين جنس جميع المكونات في بعضها. ومن بعد عملنا كويس نشا، وكيما تشوفوا فيا انا نشا هذيك هو اللي استعمل فيه. وبعدك زدنا الفارينة تدريجيا بالطبيعة. بالنسبة لي انا الفارينة راني عملت 3 كيسان، وبالنسبة لك انت على حسب الفارينة اللي عندك، كيما تعرفوا فما فارينة تشرب وفما فارينة ما تشربش. وكيما هونيك تشوفوا زدنا عملنا لهم باكو خميرة حلويات ولمينا العجينة حتى لين ولات متجانسة الكلها في بعضها. وكيما تشوفوا فيها في الفيديو ما لازمهاش تجيك يابسة، لازمها تجيك طرية كيما قاعدين تشوفوا فيها. اي سيدك يا بنت سيدك، هونيك شديتك هيك الطبيق نتاعي، عملت لك قطيره زيت على رشيشه فارينه، وبالطبيعه كان عندك papier cuisson تستغنى على هذا الكل وتفرشوا. وتوي كي بديت نشكل في العجينة نتاعي كعيبيرات كعيبيرات، كان عندك ميزان توزنها 20 غرام، وكان ما عندكش ميزان بعوينتك تكفي وتوفي. اي سيدك يا بنت سيدك، كيما تشوفوا فيها هونيكية هذيك اتبيق اتعبى ما شاء الله بكعيبه عظم اكاهو، عملت لك 25 كعيبه كوكيز. نودكم ولا نشهيكم، البنه والفواحه والريحه تفحفح والمنظر يشهي. ايش باش نقول لكم واش باش نحكي لكم، يقرمش يذوب في الفم ذوبان. وبالطبيعه هونيكية تنجم تهزو lunch box لصغيراتك، تنجم تفطر بيه فطور الصباح، تنجم كيما يجيك الضيوف زاده تحط لهم منه، علاش لا، زين وعين وبنه وفواحه. اي سيدك يا بنت سيدك، هونيكية كيما تشوفوا فيا انا نظمتهم فيكي الحكيكه وغطيتهم بشميشاتوش، هكاكا يقعد لك قول عليك طيبته توا توا توا. وبالطبيعه ما ننساش بنوتي حبيبتي نور عويناتي، حطيت لها ال lunch box نتاعها هذيك البسكوي، وحطيت لها معاه بيكو عصير وكعيبه فرماج، وهكاكا نطمن على بنوتي اللي هي ثلاث حوايج من يديا 100% نظافة وعفيفه وترفه. وبنوتي بطبيعة تمشي للروضه وتقول لهم هذايا من صنع يدين ماماتي، ربي يخليها لي ويفضلها لي. اي سيدي قولوا لي انتوما شنو تحطوا في ال lunch box نتاع صغيراتكم، وشنو تحب زاده نزيدكم des recettes نتاع lunch box، وهكاكا تعاونوني وانا نعاونكم. ومن المنبر هذايا نقول لكم ان شاء الله ربي يفضل لكم صغيراتكم، وان شاء الله ربي ينجحهم، وان شاء الله ربي يعطيهم الوقت الطيب اكثر من اللي عطاه لنا. ان شاء الله ال recette نتاع اليوم تكون نالت اعجابكم، وما تنساوش تتابعوني في اليوتيوب والانستغرام، الرابط فوق في ال bio. وتوا ما تبقى كما نقول لكم bye يا حلوين.